تخيل تعيش في مكان القانون فيه مش بيمنع القتل، القانون بيمنع الموت نفسه. المدينة دي في أقصى شمال العالم. لو تعبت جامد أو حسيت إنك بتودع خلاص مش هيدخلوك مستشفى، هيخرجوك من البلد. أهلا بيكوا في 5 جنان. الحكاية مش جاية من فراغ، الموضوع ليه علاقة بطبيعة الأرض نفسها والمناخ القاسي جدا. لونجربان بتقع في واحدة من أبرد المناطق على كوكب الأرض، والأرض هناك أغلب الوقت متجمدة واسمها التربة الصقيعية. دي بتكون في حالة تجمد دائم تقريبا، وعلشان كده لو حد اتدفن في لونجربان جسمه مش بيتحلل زي ما بيحصل في الأماكن العادية. وفي بداية القرن العشرين اكتشفوا حاجة غريبة جدا، الجثث اللي اتدفنت في لونجربان من عشرات السنين لسه محفوظة تماما، حتى الأمراض اللي ماتوا بسببها كانت محفوظة. ولما درسوا الوضع ده اكتشفوا إن اللي حصل في المدينة خطر جدا. لو حد مات من مرض معدي زي الأنفلونزا الأسبانية اللي ضربت العالم سنة 1918، في احتمال إن الفيروس يفضل موجود ومحفوظ في الجثة اللي ما اتحللتش، وبالتالي لو في حيوانات أو تغيرات في التربة المرض ده ممكن ينتشر تاني. عشان كده الحكومة النرويجية قررت إن ممنوع حد يموت في المدينة، واللي بيموتوا بسبب مرض معدي بيتنقلوا فورا خارج المدينة علشان يتدفنوا في مكان تاني آمن. ولو حد بقى مريض جدا أو حالته الصحية بتسوء بيتم نقله فورا بالطيارة للبر الرئيسي في النرويج. المستشفيات هناك مجهزة للعلاج، ولو الشخص توفى بيتدفن في مكان فيه تربة طبيعية اللي بتسمح بتحلل الجثة بشكل طبيعي. ففي لونجربان ما فيش مقابر جديدة، وآخر مرة اتدفن فيها حد كانت من فترة طويلة جدا. كل ده لأن هم خايفين من أي انتشار لأمراض قديمة ممكن تخرج تاني وتسبب كارثة. وزي ما الموت ممنوع، الولادة كمان مش بتتعمل في لونجربان. مفيش مستشفى مجهزة للولادة هناك بسبب الظروف البيئية الصعبة جدا والموقع المعزول. أي ست حامل بيتم نقلها للنرويج قبل الولادة بوقت كافي علشان تولد في مكان فيه تجهيزات صحية مناسبة. ورغم ان قانون الموت ده ممكن يخلي المدينة تبدو مكان مخيف، لونجربان مدينة جميلة وغريبة في نفس الوقت. الحياة هناك بسيطة جدا ومجتمع الناس صغير، في حوالي 2000 شخص بيعيشوا في المدينة. علشان موقعها البعيد الناس معتمدين على بعض جدا وبيتعاملوا مع بعض زي عيلة كبيرة. في الصيف الشمس مش بتغيب لمدة حوالي 4 شهور، والعكس صحيح في الشتاء، الليل بيفضل مستمر بنفس المدة، وهي ظاهرة مش بتحصل في أماكن تانية كتير حوالين العالم. لكن مع جمال الطبيعة في دايما خطر وجود الدببة القطبية اللي بتعيش في المنطقة. تخيل انك ممكن تكون ماشي في الشارع وتلاقي دب قطبي جنبك. علشان كده الناس دايما معاهم بنادق لو خرجوا بره المدينة. وفي لونجربان في حاجة مميزة اسمها كابو سفالبرد، وده مكان تحت الأرض بيتم فيه تخزين بذور المحاصيل الزراعية من كل دول العالم كنوع من الاحتياطي العالمي لو حصلت كوارث أو حروب مدمرة. الكابو ده معروف باسم كابو يوم القيامة لأنه مصمم إنه يتحمل الكوارث الطبيعية والحروب النووية. فلونجربان مش مجرد مدينة بتعيش في عزلة بسبب الجو أو الطبيعة، لكن القوانين الغريبة بتخليها مكان فريد من نوعه. فكرة إن الموت ممنوع فيها بتعكس قد إيه المكان ده مختلف عن أي مكان تاني في العالم. المدينة بتمثل تحدي لكل اللي بيعيش فيها، سواء في التعامل مع المناخ أو حتى التعامل مع فكرة الحياة والموت. لو فكرت تزور لونجربان هتكون تجربة مش زي أي مكان تاني، لكن خلي بالك لو حسيت بتعب شديد لازم ترجع للمكان اللي جاي منه، لأن الموت هناك مش مسموح بيه. من فضلكم اعملوا لي لايك وسبسكرايب واستنوني في حلقات وقصص أقوى مما تتخيلوا.